اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكان وتحليل اتلتيكو مدريد يوفنتوس واللي انتهت بالتعادل 2-2. نشوف مع بعض شكل الفريقين الدفاع والهجومي وافكار كلا المدربين وتحليل الاهداف. يلا بينا علشان نشوف التفاصيل. اتلتيكو كان بيدافع من خلال الوقوف في ملعبه والظهور بال4-4-2 والضغط على حامل الكرة من بداية وسط الملعب. وفي حال قرر اتلتيكو مدريد الضغط على اليوفي في ملعب اليوفي ب6 أو 7 لعيبة، كان بالمقابل اليوفي ما عندوش ادنى مشكلة في التدرج بالكرة وبناء الهجمات حتى لو تعرض للضغط من فريق سيميوني. وهنا لقطة بتوضح قد ايه بيانيتش بيقدر يقرأ اللعب. هنا بينظر لداخل الملعب وبالتالي بيوفر على نفسه الوقت قبل ما يستلم الكرة من دانييلو علشان يكون بعدها عنده سهولة في اتخاذ القرار ولفين هيمرر الكرات. وهنا لقطة تانية بتوضح هروب سامي خضيرة خلف ليمار في المساحة الخالية وبالتالي تم ضرب وكسر ضغط لاعبي اتلتيكو مدريد. حالة ثالثة بتوضح نفس الفكرة وهروب سامي خضيرة في المساحة الخالية خلف توماس ليمار. حالة رابعة هنا بتوضح التنوع الحركي للاعبي اليوفي اثناء بناء الهجمات تحت ضغط اتلتيكو مدريد. هنا 3 على 3 وهنا 3 من فريق اتلتيكو على 2 من اليوفي، ولكن دانييلو وساندرو بيوفروا المساحة على أقصى الخطوط من خلال توسيع الملعب، وبالتالي تمريرة طولية من بونوتشي عند ساندرو هيقدر يهرب اليوفي من ضغط اتلتيكو مدريد. وهنا الحالة اللي بتوضح قدرة بيانيتش على الربط بين خطوط لاعبي اليوفي سواء الطولية أو العرضية، وبالتالي بيكون خيار تمرير دائم لحاملي الكرات اللي بيسهل عليهم بناء الهجمات وصناعة اللعب مع زملائه. وهنا معانا 4 حالات بتوضح أهمية سامي خضيرة الهجومية مع ماوريسيو ساري والهروب في أنصاف المساحات اللي بتظهر ما بين دفاعات الخصوم. وهنا حالة أولى وهنا حالة تانية وهنا حالة ثالثة وهنا الحالة الرابعة. نفس المهام الهجومية مكلف بها أيضا ماتويدي في الجهة اليسرى، حالة أولى الثانية والثالثة. ولأن كان صعب الوصول لأتلتيكو مدريد من خلال عمق الملعب أو طول الملعب خصوصا من على حدود ال18، فاليوفي كان بيعتمد على الكرات العرضية خصوصا من أماكن مرتفعة ومن جهة كوادرادو. هنا حالة أولى حالة تانية وحالة ثالثة بتوضح نفس الفكرة. من دون الكرة يوفنتوس كان جيد ومنظم جدا خصوصا في اول 65 دقيقة من اللقاء. كان بيظهر بدفاع متقدم مع ضغط عالي على لاعبي الاتلتيكو ومنعهم من بناء الهجمات واجبار حارس المرمى اوبلاك على تمرير الكرات الطولية بشكل متكرر. وهنا حالة بتوضح سرعة لاعبي اليوفي في الارتداد الدفاعي وصنع موقف عددي 7 ضد 1 على المهاجم دييجو كوستا. وهنا حالة ثالثة بتوضح الضغط العكسي لاعبي اليوفي لاسترجاع الكرة في اقل عدد من الثواني من لاعبي اتلتيكو مدريد. وهنا ايضا حالة من الشوط الثاني بتوضح ضغط اليوفي العالي على لاعبي اتلتيكو مدريد لمنعهم من بناء الهجمات باريحية من الخلف. وهنا في حال قرر اليوفي التخلي عن الضغط العالي في الثلث الاول لاتلتيكو مدريد والتمركز خلف الكرة بال4-4-2، بنلاحظ مساعدة توماس بارتي وساول نيجيز او كوكي دايما لقلوب الدفاع صافيتش وخامينيز في بناء الهجمات، على ان يبقى تربيه في الجهة اليمنى ولودي في الجهة اليسرى على اقصى الخط، في حين ليمار وجواو فيليكس دايما بيتحركوا في المساحات بين الخطوط خلف دييجو كوستا. ومع استمرار ظهور اليوفي من دون الكرة بدفاع متقدم لاحظنا تمريرات عديدة طولية من لاعبي اتلتيكو مدريد خلف احد اظهرة اليوفي سواء في الجهة اليمنى او الجهة اليسرى. حالة تانية وهنا حالة تالتة بتوضح نفس الفكرة. والحقيقة كان اكتر شيء مرهق جدا للاعبي اليوفي هو التمرير المباشر وتحويل اللعب للجهة العكسية من لاعبي اتلتيكو مدريد. هنا اللعب في الجهة اليسرى ولكن ساول نيجيز بتمريرة عكسية مباشرة على طول بيقلب اللعب في الجهة اليمنى عند تريبي في المساحة الخالية. حالة تانية هنا بتوضح تمريرة لومار عند تريبي في الجهة اليمنى. وهنا حالة ثالثة تمريرة من عند توماس باردي من اقصى اليمين لاقصى اليسار عند لودي. وهنا حالة رابعة بتوضح تمرير توماس بارتي في الجهة اليمنى عند تريبي. وهنا ايضا تمريرة عند لودي في الجهة اليسرى. وهنا ايضا تمريرة من بارتي عند تريبي في الجهة اليمنى. والهدف من تغيير اتجاه اللعب هو ان انا اوصل في مساحة خالية اقدر من خلالها اعمل كرات عرضية داخل ال18. قبل ما يرجع اتلتيكو مدريد للتعادل 2-2 اليوفي ضيع 3 فرص كان يقدر يحسم المباراة بشكل مبكر. هنا كرة دانييلو كان يقدر يعمل عرضية عند كريستيانو ولكن دانييلو لم يحسن القرار. هنا لعبة تانية هيجوايين كان يقدر يعمل عرضية
عرضيه عند كريستيانو، ولكن هيجوين طمع في الفرصه وسدد وتصدى اوبلاك، وبعدها اتت متودي سدد من لمسه واحده، ولكن تريبيه انقذ الموقف. وفي اخر دقائق اللقاء شهدت صحوه للاعيبه اتلتيكو مدريد، وبالمقابل لاعبي اليوفي كان عندهم تراخي في تغطيه المساحات. هنا تمريره من توماس بارتي بيكسر بيها تقدم 6 لعيبه من اليوفي في ملعب اتلتيكو مدريد، وبالتالي الكره اتت عند جواو فيليكس في المساحات الخاليه بين الخطوط. وهنا حاله تانية بتوضح سرعه لاعبي اتلتيكو مدريد في التحولات الهجوميه بزياده عدديه 5 ضد 3، وبالمقابل كوادرادو رجع متاخر، ديبالا رجع متاخر، ولاعبي اليوفي متاخرين في التغطيه، وبالتالي اتلتيكو مدريد كان بدا يرجع للقاء ذهنيا قبل ما يرجع لها فنيا وتكتيكيا. هنا كمان حاله بتوضح احتلال لاعبي اتلتيكو مدريد لملعب اليوفي، بيقدروا يلعبوا كرات عرضيه، يقدروا يكونوا اكثر شراسه من خلال صنع كثافه عدديه باكبر عدد من لعيبه داخل 18 عند مرمى اليوفي. وهنا ايضا زي ما احنا شايفين تمرير كرات عرضيه من لاعبي اتلتيكو مدريد، وبالمقابل لاعبي اليوفي غير منظمين في استقبال الكرات العرضيه. هنا 5 من لاعبي اتلتيكو مدريد داخل ال 18 معهمش ولا لاعب من لاعبي اليوفي. وهنا افضل حاجه عملها فريق سيميوني في المباراه هم ازاي يستغلوا الكرات الثابته علشان يعاقبوا بيها لاعبي اليوفي. اليوفي بيدافع مع موريسيو ساري دفاع منطقه، مفيش دفاع رجل لرجل، وبالتالي اللعيبه كلها بتحاول انها تطارد الكره، ولكن ده صعب جدا جدا تعمله مع فريق عنده لعيبه طوال القامه. هنا زي ما احنا شايفين 4 من اتلتيكو ضد 1 فقط هو دانييلو على علامه الجزاء، وبالتالي الكره هتكون من نصيب مدافع اتلتيكو مدريد وهو خيمينيز. هنا زي ما احنا شايفين اليوفي اللعيبه كلها بتطارد الكره، وهنا نفس الموقف بيتكرر 4 ضد 1 على علامه الجزاء ضد كوادرادو، وبالتالي الكره هتكون من نصيب ايضا خيمينيز مدافع اتلتيكو مدريد. ولما نروح لتحليل الاهداف، فالهدف الاول اليوفي بدا من هجمه مرتده بعد ركله ركنيه وتمريره طوليه مميزه جدا من بونوتشي عند هيجوين في المساحات الخاليه. هيجوين مميز جدا في الانتظار على الكره واللعب بالكره، حتى وجد الزميل المناسب كوادرادو في المساحه المناسبه علشان يسجل الهدف الاول. وهدف اليوفي الثاني اتى بعد لعب مباشر، تمريره من كوادرادو عند كريستيانو رونالدو، متودي بيتابع الهجمه وبينطلق في المساحات، كريستيانو بيمرر عند ساندرو بيعمل عرضيه عند متودي اللي بينطلق في المساحات الخاليه، وبيتوج مجهوده بهدف مميز جدا علشان يثبت وجوده واهميته التكتيكيه داخل منظومه موريسيو ساري في الفتره الحاليه. وهنا هدف اتلتيكو مدريد الاول من كره ثابته ساقطه عند كوستا وخيمينيز. خيمينيز بيتفوق على الجميع في الهواء بعد ما كان في موقف 2 ضد 1، بيعمل تمريره بالراس بتكون عند سافيتش اللي سابق ديليخت وبنتنكور لانهم متاخرين عن خط الكره. وهنا لما نرجع للقطه نلاحظ ان في 6 لعيبه من لاعبي اتلتيكو مدريد من دون رقابه داخل ال 18، وده بيرجع على انه لاعبي اليوفي بيدافعوا مع ساري باسلوب جديد، وبالتالي حتى الان ما اوجدوش الانسجام والتنظيم الدفاعي في التعامل مع الكرات الثابته. وهنا زي ما احنا شايفين اللقطه بتوضح خط الكره ومتاخر عنه ديليخت وبنتنكور في التغطيه، خصوصا بنتنكور اللي كان مكلف برقابه سافيتش. وهنا في الهدف الثاني زي ما احنا شايفين ايضا لاعبي اليوفي كلهم بيطاردوا الكره، كلهم بينظروا للكره، وبالمقابل لاعبي اتلتيكو مدريد 7 لعيبه دخل ال 18 ومنظمين بشكل مميز جدا. وهنا كان التفوق في الهواء لهيكتور هيريرا اللي بيسجل هدف التعادل. وبكده اكون وصلت لختام الحلقه. في النهايه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه لو كنت متابع جديد، وتفعل الجرس علشان توصل لك التحليلات اول باول. كان معاكم احمد سيد من قناه تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.